السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعينا الكرام، مرحبا بكم في نشرة أخبار المساء، وهذا أبرز عنوانها: حفلة لولاد الفشوش تنتهي بإيقاف 11 شابا و5 فتيات. قبل الخوض في التفاصيل، لا تنسى الإعجاب بالفيديو ودعم القناة بالاشتراك ليصلكم الجديد. أحالت مصالح الشرطة القضائية بالدار البيضاء على المحكمة الزجرية بعين السبع 16 شخصا إثر توقيفهم متلبسين بتنظيم حفل جماعي تخلله استهلاك للمخدرات والخمور وأفعال خادشة بالحياء بأحد فيلات حي بوسيجور. وتعود تفاصيل الواقعة إلى يوم أمس، حيث أوقفت المصالح الأمنية عناصر الشبكة والتي تضم 11 شابا و5 فتيات في كمين أمني بعد مغادرتهم لفيلا بالحي المذكور، في حين لاذ آخرون بالفرار من بينهم صاحب الفيلا. وجاءت عملية التوقيف بناء على عدة شكايات متتالية من طرف بعض الساكنة المجاورة تفيد بتنظيم حفلات صاخبة وتحويل الفيلا إلى وكر لتظليم ليال حمراء يرتادها شباب وفتيات من عائلة ميسورة قصد استهلاك مختلف أنواع المخدرات. وقد صدرت مذكرة بحث عن صاحب الفيلا وأيضا عن كل من ساهم في تنظيم هذا الحفل. شكرا لكم على حسن المتابعة، وإلى اللقاء.